أخذتوا رقم شيء؟ ايه أخذنا. أمي ما بتعرف شو معنى التعب بالمطعم وبالبيت بكل مكان. أستاذ عبسي، خبر الكل إنه المفتش جاي على المطبخ. غلات الخبز والملح يلي بيناتنا، هذا الزلمة عم يكذب عليك. رح تسكت ولا ناولك بهي؟ لا، إذا بتريد خلص.